جوهرة FM. الدنيا وما فيها. الساحر كما عودنا بالانضباط بتاعه في العروض. شكرا لكل الناس الحاضرين، شكرا لإدارة المهرجان اللي مكنتنا من هالفرصة باش نجيو بحذاكم، وكذلك نحب نشكر بربي سامحوني، نحب نشكر الأمنيين. هاكا ضريبات خفاف وبرك تاع العادة والعوايد. وسامحونا راهو، سامحونا ما نجمناش نبداو في الوقت. راهو تعرفوش علاش ما نجمناش نبداو في الوقت؟ هاي مدام شد بلايصتك. تعرفوش علاش ما نجمناش نبداو في الوقت؟ c'est très simple، ما نجموش نبداو في الوقت على خاطر كي نبداو في الوقت نوليو الناس منظمين. هاكا نبداو مأخر شوي باش هكاكا نحافظوا على تقاليدنا وعاداتنا. ندبر قفزه. يا سمير جا ربي يقول لهم دقيقة يا سمير، انت ماك تعرف كنت هكا انا قبل يا سمير، كنت هكا ينعل الله عليك مسك. شو سيدي عربي ما يبانش وراه انا استدعيت وفرحت بيه هكا قطعوا من الواد يحطك بالحجر. اسمع يا سي سمير، لو ما جيتش على خاطرك ها عربي والله لا جيت على خاطر، ها والله جيت على خاطر الجماعة، والله جيت على خاطركم، والله كان مش انتوما والله لا جيت، والله كان مش انتوما. لا والله لا والله با فيها وعليها، اما مش 100% والله لا لا. يا خويا تبارك الله عليكم تشرقوا بها في صح. لا جماعة ادارة المهرجان، ادارة المهرجان قالت لي لازمك تجيب سوسة. علاه؟ قالوا لي باش تتكلم. علاه؟ قالوا لي باش تتكلم. قلت لهم مزيانه من الكلام. واي خلي ياكلوا معي نغسليهم غدوه الصباح. تسكت جداتي ما تجاوبوش، ما نتنسي وتكذب تعمل هكا وتطلع بعدها بالسده. ما يكلمهاش، ينفخ على الجازة يظلم البيت. بعد يتلفت هي بعدها وينك؟ هاني منا. منين من؟ هاني من هنا. جوهرة FM.